أرخص كاسة نسكافيه بشربها بتركيا. تعالوا لكم بهذا الفيديو قد ايه حقها وين موجودة. اليوم طلعت لكم برا البيت، كنت عم بتمشى وانا عم صور، رفقاتي كانوا عم يتغالظوا ورا الكاميرا، خطر على بالي روح اشرب كاسة نسكافيه. لفت نظري هذا المكان اسمه لونا جاردن، فت لكم لجوا والمكان كان كتير ملان اضوية وغريب. المكان شبيه لمكان عام، مين ما بده بفوت مين ما بده بيطلع. لقيت قرنة وقعدت فيها، ولفت نظري الجراسين كلهم لابسين بتناجات وعم يدوروا بين العالم ويوصلوا الطلبات بسرعة. دغري سناولت لكم هالمينيو، خلونا نشوف الاسعار مشان ما نتخورف. وانا عم دور بين المشروبات وعم دور على النسكافيه، تفاجأت انه كان سعر النسكافيه 45 ليرة، ما يعادل تقريبا $1.50. يا عيني، مو بس هيك، معه كمان غزلة. وهلا عم بستنى الطلب، وبعد فترة قصيرة بلشوا ينزلوا الطلبات. رفيقي طلب وحدة وافل شوكولاتة مع فواكه، حقها 115 ليرة. انا اللي طلبته لاتيه ماكياتو مع غزلة، هاي حقها 45 ليرة. هلا خلوني دوقها وقلكم كيف طعمتها. بلشت اول شي بالغزلة، طعم الغزلة طيب.